السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتوما بخير؟ المهم هاد الخواتات صحاباتي الزوينات، عواشرنا وعواشركم مبروكه ان شاء الله. هاد الفيديو راه تتم هاد الفيديو السابق اللي هو الكماله ديال التصبين والنقايه البنات والحداقه والتاويل والحماس والحيوية، وكنحمسوا بعضياتنا البنات. بالنسبة كما وعدتكم في الفيديو الاخر، كنت صبنت الزرابي المهم درت واحد التخميله خفيفة. المهم انا كملت معكم هنا التصبين ديال الملايات البنات، واخا راه ما بينتش كلشي لحقاش داكشي راه كثير البنات. الا جيت نصور كلشي راه يجيو شي 3 الفيديوهات ولا 4 كلهم غير التصبين ديال الملايات. اللهم غير اختصرت بينت غير شي حاجة. المهم لقطة لقطة من كل نهار، لقطات لقطات من كل نهار. علاش البنات الا وديتاش غيجيكم بزاف ديال الفيديوهات اللي فيهم التصبين على محل. انا راه المهم هذا الفيديو هذا راه متنوع، كل نهار منه شوية، ما درتش كلشي في دقه البنات. كل نهار كنصبن 2 ملايات ولا 3 ولا هكا، وكنجمعهم البنات. بحال هادو اللي رقاق راه دوزتهم غير في الماكينة، والغلاض راني صبنتهم في البانيو، راه ما صورتهمش معكم، ولكن راني صبنتهم البنات ونشفوا الحمد لله. والمهم كل نهار كنصور معكم شوية. لو ديتاش هادشي ديال التصبين والتخماله البنات راه صعيب شوية، فاش ديري كلشي في مرة كيجي صعيب. لو ديتاش راه ماشي غير كتصبني وصافي، راه كديري شحال من حاجة في النهار، راه الطياب وداكشي راه ما كنوريكمش كلشي البنات. المهم عا كنختصر في هذا الفيديو هذا، درت فيه شوية شوية لقطات وجمعتهم ودرتهم فيديو. المهم خليكم معايا حتى الاخر ان شاء الله، الفيديو غادي يعجبكم، متنوع وفيه حتى ان شاء الله خريجة المرجان، وغادي نوريكم حتى الجديد اللي كاين في مرجان ان شاء الله بمناسبة العيد الكبير. كاين المواعين، كاين داكشي ديال العيد الكبير. المهم على ما حال تا صورت فيه القيطات. المهم البنات اللي وصل معايا حتى لهنا ما تنساوناش ب les likes، ما تنساوناش بالتعاليق ديالكم الزوينة. اللي صادفت القناة ديالي بالصدفة البنات دير abonner وتشترك معنا في القناة البنات، راه تعجبك القناة ان شاء الله. وشكرا لكم على التتبع ديالكم لينا وبارك الله فيكم. ها هما البنات الموكيط راه مازال كان في هاد الوقيته هادي راه كان مازال كينشف الموكيط، خليته يومين نشف مزيان تقرم على خاطرو. بالنسبة هنا للبيت البنات اللي كنت حيدت منه الفراش وخملته وسيقته مزيان، رجعت ليه الحويجات البنات. كل نهار قلت لكم كما قلت لكم كل نهار كندير حاجة. المهم البنات راه حيت الا درتي هادشي كلشي في دقه راه صعيب عليك. النهار اللي كنت خملته وسيقته وداكشي راه ما رجعتش داكشي في نهارو، خليت حتى الغد ليه عاد رجعت. على محل هو هذا شاركته معكم. لا وديتها البنات الا جيت نبقى نفرش وداكشي قدام هكا الفيديو راه كتكوني مع الصهد والشمس البنات، راه الشموش مطنطنه في السطح، وهذا البيت راه كما كتعرفوا عندي في السطح. كتعرفوا التصوير كيجي صعيب شوية مع التصوير وانت كتكوني كتجيك شوية قاصحة. المهم البنات داك الطلامط وهادشي المخاد ديالو كلشي صبنته، راه حطيت غير شي حاجة وخليتهم في داك القنت مجموعين. المهم هو هذا البيت. وهنا عاوتاني كنت هبطت هنا لتحت البنات، حيدت عاوتاني الطليمطات والمخاد وكلشي صبنته، باش ان شاء الله من نهبط الموكيط نقي عاوتاني يكونوا حتى الطليمطات نقيين والمخاد وكلشي. واخا راه كيكونوا مصبنين، دازت عليهم مع شي 15 يوم ولا هكاك، ملي كتكوني مصبنه شي حاجة وكتخلي حاجة كتجيك شوية ناقصه، اللهم كتقولي دوزت ندوز كلشي في مرة. صبنت الموكيط خصني ندوز مع حتى الطليمطات. وبمناسبة العيد البنات وكيكونوا الناس وتجي عندك الضياف والخوت والوالدين المهم كتبغي انت كتفرحي بدارك تكون نقية وكتكوني مرتاحة. ولا والبنات كضربي شي شوية التماره ماشي مشكل. هادو هما الفرحة ديال العواشر، هي هادشي هذا. كتخرجي على المعتاد، كديري التخميله وكتصبني وكديري المهم تخميله كبيرة على محل البنات. هنا راه باقا غير في هاد المرحلة هذا، الصاله راه مازال ما دخلتش ليها. والله يفرحكم والله يفرحنا ويفرحكم بوليداتكم ان شاء الله. راه هذا الفيديو الاخر كان مازال ما تلحقش النتائج ديال الباك. دعيتهم على الوليدات ديالنا والله حتى نتوما الله ينجح وليداتكم. ايوا دابا راه في هاد اللحظة هادي اللي كنلوح لكم الفيديو راه كنخرجوا النتائج ديال الباك. فرحونا وليداتنا ونجحوا حتى نتوما، كنتمنى لكم الفرحة اللي فرحت لوليدي ونجحوا بنقاط زوينين، والله يخلي لكم حتى نتوما وليداتكم ومعز عليكم. على محل البنات فرحتنا كانت كبيرة بالباك، والتماره اللي كضربي على الوليدات ما كتمشيش غير هكاك، كيفرحوك حتى هما بالنجاح ديالهم وبنقيطات زوينين. راه كتفرحي حتى نتيا كتقولي واخا كنضرب تماره على الوليدات وهذا ماشي مشكل، حتى هما كيفرحونا مساكن كيقراو هذا. ايوا الله يخلي لكم نتوما وليداتكم وما عز عليكم. ايوا البنات هو هذا الفيديو ديالي، راه قلت لكم صبنت الملايات الغلاض، انا ما وريتكمش كلشي، الا وديت كنصور غير القيطات البنات، راه بزاف كيجي صعيب شوية التصوير وهكا، والخدمة في الدار البنات كتجي شوية صعيبة. بحال هاد الملايات هادي وبحالها بزاف اللي صبنت، المهم شي 4 اللي صبنت بحال هكا تقالين. المهم البنات ما شاركش معكم كلشي كما قلت لكم. ايوا المهم هنا كنكون ساليت التصبين ديال البنايات. على محل البنات هنايا المطيشه راه ولات كما قلت لكم، المطيشه ولات رخيصة هاد الايام، نستغلوها البنات بحال هكا هاد الوقيته اللي كتكون رخيصة، وهكا تكون عندك شي هكا شي فرصة ديال المطيشه تلقايها رخيصة خديها. بحال دابا هنا راه كانت عندي 2 كيلو في الدار وزدت 8 كيلو، زدنا 8 كيلو البنات، لقينا هاد المطيشه هكا رخيصة، جات صدفة خدينا 8 كيلو البنات اللي شوية طايبه، غادي نطحنها ونديرها في المجمد، واللي باقا شاده في راسها ديال الشلاضه نخليها هكا غير في الثلاجة لتحت الشلاضه. هنا راه كنت كنغسل فيها وغادي نديرها تسلق، درت شوية، كنت داك النهار غندير الحوت، درت شوية بعدا تسلق غنديرو la sauce، وعاد من بعد هذه عاد غادي نغسلها وغادي ان شاء الله نديرها تسلق، وكنديرها تسلق مع شوية د الملح البنات وصافي، وتتسلق غير بوحديتها مع شوية د الملح، وكتطلق هي الماء ديالها صافي، كتبرد وكنبدا نطحن فيها ونديرها في البلاستيكات ونديرها في المجمد. ايوا البنات وهذا ما كان. المهم لقيتي هكا خضيره رخيصة استغلي الفرصة وخذي البنات. هذه ما عرفت شحال كنا خدينا الكيلو ب2 دراهم ولا ما عرفت شحال، ولا ما عقلت عليها. المهم البنات رخيصة، داكشي علاش خدينا 8 كيلو، واخا كانت عندي 2 كيلو. وكنت هاد النهار هذا غادي ندير السرديل ودرت شي شوية معايا تسلق، درتو عند كنت نديرو la sauce. هي هذه البنات، هي اللي كنت درت هذه ديال باع نقضي بها غير هاد النهار هذا، والاخرى عاد غادي نقادها ان شاء الله وغادي نديرها. المهم كنخليكم معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، راه غادي يعجبكم. هنا غادي ندير معكم دويره في مرجان، راه غتشوفوا كلشي المنتوجات وبالاثمان ديالهم، وبمناسبة العيد الكبير راه كلشي زوين تبارك الله. وهانتوما خليكم معايا حتى الاخر، وما تنساوناش اخوتي، ما تنساوناش ب like ديالكم البنات، بالبصيمه، ان شاء الله بالتعليق ديالكم الزوينة. وشكرا لكم، بارك الله فيكم، وخليكم معايا حتى الاخر ان شاء الله. ها زوين، نعم، ولكن خصك وحده كبيرة. شحال تهز لك كيلو طحين؟ ها لا خاصك اللي كبر منها. ها 20000 ريال، 20000 ريال. ها واعرة واعرة. ها واعرين، اجي غزالين. ديال الماء داك ياك، ديال الماء. دابا تجي ورا على راسك اولدي، ولا تجي على شي حاجة تاع راسك. شوف لهم انا هاي 95 95. لا لا السعودية هم 39. هذا راه 119. زوينة. هام 49. ها ماما سعدية، خلاص خلاص سعدية حالة كبار. ها 17 3 واعر هذا ديال الكسكسو. هبطي هبطي 17 درهم. هادي ايه الطريطور اختي. انا خاصني نغسل البانيو. الله يسوعك. والله الا يعطيك الصحة. ما شحال دايرين لهم؟ خاصها غنحطو. دايرين ليه 24 درهم. الا كتزيد شي جهة ديال الديكاتلون هي اللي فيها الكون حطها. هادو ب 15، زوين، هادو 10 دراهم. انتي يا اختي حوايج الصيفية. حيد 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 حيد. ما كاينش شي تم كاع. ان شاء الله خارجك من الدور ياك. فؤاد. كيف؟ زوينة هادي، بحال تديري فيها هكا. ديال ديال بحال الطحانه، كتجر، انت ما عندكش ديال الضو، هي 50 درهم. هادي راه قالت زوينة. كتجريها هكا وكتطحن لك القزبر، طحن لك كلشي. واعرة والله. هاي زوينه، ها هي، شوفي منين تيجرها. والله انا هزه معاكم، هزيت معاكم، خديتها واعر. ها كاين خاصك البوطه مهيله. 6000 ريال، 6000 بزاف. بريسلات زوين ديال الحطه، غزيولين هادو ديال الحطه. 460. ها زوينة زوينة ب 460، هادو واعرين. ها.